السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وبألف خير، وكنتمنى تكونوا في صحة جيدة يا رب. اليوم البنات غادي خارجين. اليوم الجمعة، النهار مشمش وكاينه واحد العطلة في اوروبا يمكن كاملة. بدا في ايطاليا، هنا عندنا البنات عطلة. كان البارح الهاليوين الخميس، واليوم الجمعة ما كايناش قرايه وما كايناش خدمة، وقلنا علاش لا نخرجوا نفوجوا شويه ونخرجكم معايا حتى نتوما. فين ما مشينا انتوما معانا. واش نقول لكم البنات، هاد الفلوق هذا نبدلوا به هذاك الروتين شويه ديال الدار. انا صراحه عييت وقنطت من الدار ومن الشقه والروتين ديال كل نهار اللهم الواحد مره يخرج يفوج باش يجيب طاقه ايجابيه، ما يبقاش غير الدار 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 الدار. ايوا البنات، غتخليكم معايا في هذا الفلوق هذا، تشوفوا معايا، كملوا معايا حتى الاخير. هنا البنات كما كتشوفوا، شفتونا تغدينا. قبيله فاش صوت لكم بقينا في ديك البلاصه، لعبات ياسمين شويه، كاين الجوكي ديال الدراري الصغار، ومشيت انا وبنت اختي ضربنا في واحد نيغوتسيواج ديال الحوايج. شفنا شنو كاين ما كاين صراحه ما يدار. دخلنا لواحد البلاصه ديال التليفونات، بغات تشوف شي تليفون، قلبنا ما بالش لنا شي تليفون اللي عجبها وصافي. وما صوتش لكم البنات هذاك الشيء فين دخلنا، ما صوتش. علاش؟ باش نتفاداو التكرار، حيت ديما كندخلوا كنصوروا مثلا المارشي ولا
بلاصه د الحوايج قلت نغير شويه بلاش ما نصورش. صافي صورت غير لقطات من الغدا والبلاصه اللي غنمشيو لها ان شاء الله. صراحه واحد المنظر غزال البنات، غتخليكم معايا لاخر الفيديو. واحد البلاصه زوينه بزاف بزاف، ما قلت ما نفلتهاش مع الجو د البحر وهذا. وصورت لكم، وتبعوا معايا البنات الفيديو حتى الاخر، نتمنى ان شاء الله يعجبكم.
من بعد البنات ما صورت لكم على برا شويه، جينا هذا الريستوران كافي، خدينا فيها واحد القهيوه حتى صافي يلا تغدينا تحركنا لهاد البلاصه هادي. صراحه مكان اكثر من رائع. هنا البنات سالينا كما شفتوا ما خليتهاش تشرب على خاطرها حرمت عليها الشريب. وهذا كما شفتوا صورت لكم من قبل مناظر غزال البنات، بزاف بزاف. هاد البلاصه زوينه بالنسبه للبنات اللي كيسكنوا جويه بيزا. هذه طريق ليفورنو، وفيها ريستوران كافي هذه اللي مشينا ليها، وفيها ريستوران اخرى زعما زايده على هذه زوينه حتى هي بقى القدام. هاد الطريق هذه زوينه، في هاد المناظر كتطلع على البحر، كيوقفوا الطوموبيلات بزاف اللي كيبقاو يشوفوا بحال هكا، ولا اللي كيجيو الناس يتعشاو هنايا. ومقابله مع الريستورات ومقابله مع البحر كاينين واحد الجبال حتى هما المنظر ديالهم غزال بزاف بزاف. راني حاولت نصور لكم الماكسيموم، صراحه البنات ما صورتش بزاف، وانما حاولت باش انني نتشارك معكم هاد الخريجه هذه. واهم حاجه البنات هي اننا فوجنا وبدلنا لا روتين ديال السيمانه كلها والدار. انا بعدا ملي صراحه من الشقه ومن الطياب ومن اليوم هذا باش غيرت الجو الحمد لله والشكر لله. هي جات ثاني هكا الدور. المهم كما قلت لكم غيرت الجو وفوجنا ورجعنا بطاقه ايجابيه للدار، وما نسيناش حتى نشير الصابون هنا الزوج الكريم هو كيصبن وكينشر حنا ولفنا البلاصه تا ولينا نشرب في درابنا. المهم البنات صافي هنا غادي نمشيو بحالاتنا، وكنتمنى نكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم وتكونوا فوجتوا ان شاء الله معايا. وما تنساوش الى عجبكم ما تنساوش اللايكات ديالكم. اللي كتشوف الفيديو اول مره كنتمنى تنضمي للقناه وتكوني من المتتبعين.